سمعت قصيدة فتخيلت لبنان تقول: حدثتها فتبسمت، فكأن حربا أوقدت وكأن نارا أشعلت من فتنة قد أخمدت. حدثتها بتحذر، بتعثر، بتلعثم، بتخوف، تمتمت تمتمة، فكان قلبي قد نطق، وكأن دمعي قد سبق، وكأن حزني انفلق. حدثتها وكأن حرفي ما خلق، وكأن قولي قد سرق، وكأن صوتي قد خنق. حدثتها أحببتها، أدمنتها، وعشقتها، وكرهتها، وكرهت فيها حبها لحبيبها وتمزقي لمصيرها. أحببتها صديقة، حبيبة، أميرة، سعيدة، عشيقة، تعيسة. أحببتها بطفولة، بجهالة، بحرارة، بمرارة، بطهارة، بقداسة. أحببتها. لبنان ستبقى تحب وتنشر الحب، تحب بقلب قديس، تحارب كل عتريس، تقاتل كل إبليس. يشهد الله أني لبنان أحببتها.